أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لنا للآخرة والأولى. وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى. فأنذرتكم نارا تلظى. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. ये थोड़ा सा खींचना हा को, ऊपर मद है. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. الذي كذب وتولى. الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى. وسيجنب وسيجنبها الأتقى. جنبها الأتقى. وسيجنبها الأتقى. وسيجنب الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى. الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. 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 إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ولسوف يرضى. अब एक दफा सुनो. وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى. لا يصلاها إلا الأشقى. الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ولسوف يرضى.